السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نشوفوا اليوم التمرين 5 صفحة 87 كتاب الجديد المستوى السادس. إذا هذا التمرين هذا غادي نقسموه على جزئين. الجزء الأول غادي نخدموا فيه المجسم الأول والمجسم الثاني والمجسم الثالث، والجزء الثاني غيكون فيديو آخر غادي نخدموا فيه المجسم الرابع والمجسم الخامس. مفهوم؟ إذا نقلوا التمرين عندكم. إذا بالنسبة للتمرين غتنقلوه عندكم. كاين اللي ما عندوش هذا الكتاب الجديد ينقل التمرين كيما هو. هادو راه غير زدتهم أنا. مفهوم؟ إذا وغادي نخدموا بهاد المجسمات. إذا المجسم الأول الطول العرض والارتفاع. حنا نبحثوا على مساحة الوجه الأخضر الأحمر الأزرق، المساحة الجانبية والمساحة الكلية. بالنسبة للمجسم الثاني عطاونا الطول وعطاونا الارتفاع. حنا غادي نوجدوا العرض ونوجدوا مساحة الوجه الأخضر ومساحة الوجه الأزرق ثم المساحة الجانبية والكلية. إذا فهمتوا الطريقة. غادي نخدموا عموديا. إذا نوقفوا الفيديو ونقلوا التمرين عندكم. أنا غادي نمسح. إذا هذا راه الجزء الأول هو غادي نبداو على بركة الله. غادي نمسح. بالنسبة لينا غادي حتى هادو غادي نمسحهم، ولكن غادي نعاود ندير هادو باش نصيبو فين نخدمو. مفهوم؟ إذا المجسم الأول كل مرة غادي نديرو مجسم من هاد المجسمات ونخدمو عليه. مزيان، نبداو على بركة الله. إذا بالنسبة لنجيو لهذا المجسم وهذا، إذا هنا عطاونا الوجه الأحمر وهذا على شكل مستطيل، الوجه الأخضر كذلك على شكل مستطيل، الوجه الأزرق على شكل مستطيل. إذا هذا مشهور قائم متوازي المستطيلات. بالنسبة كاين اللي عنده مشكل شنو هي القاعدة اللي خديتي فيهم القاعدة صحيح، خديتي الوجه الأحمر كقاعدة صحيح، وغادي يكون الوجه الآخر ملي تا هو أحمر. خديتي الوجه الأخضر كقاعدة الفوق واللي تحت منه صحيح، واللي خدا الوجه الأزرق كقاعدة والوجه الآخر هو غادي يكون أزرق حتى هو صحيح. إذا عندنا 3 ديال الحالات. غادي نصيبوا الاختلاف فين؟ في المساحة الجانبية. ما غاديش نوجدوا بحال بحال، ولكن المساحة الكلية غنصيبوا كلنا بحال بحال. إذا باش نخدموا جميعا بنفس الطريقة وما نتلفوش غادي ناخذوا القاعدة هي الوجه الأخضر. فهمنا؟ إذا غادي نسميو الوجه الأخضر نسميوه S1، الوجه الأحمر مساحة الوجه الأحمر نسميوه S2، ومساحة الوجه الأزرق نسميوه S3. مفهوم؟ والمساحة الجانبية راه معروفة SL ولا SP، والمساحة الكلية ST ولا SG. مفهوم؟ إذا هادو ناخدوهم وغادي نخدمو بهم. مزيان. إذا اتفقنا من أن غادي ناخدو القاعدة هي الوجه الأخضر. نبداو على بركة الله. إذا بالنسبة لمساحة الوجه الأخضر نجيو نشوفو. إذا الوجه الأخضر هو هذا، هو على شكل مستطيل. إذا هنا العرض، إذا حتى هنا العرض، وهنا الطول، إذا حتى هنا الطول. إذا المساحة ديالو هي S1 اش تساوي؟ هي الطول في العرض. ونشوفوا الطول شحال تيساوي هنا 5 والعرض تيساوي 4. إذا 5 في 4 20. ونجيو نكتبو هنا 20. نمشيو لبعد منها مساحة الوجه الأحمر وسميناه S2. سميناه S2 الوجه الأحمر S2. ممكن تكتبوا غير S فقط وتجاوبوا. الوجه الأحمر هو هذا. الوجه الأحمر عنده تا هو مستطيل. إذا عندنا الطول وعندنا العرض. الطول شكون هو الطول ديال المستطيل؟ هو العرض ديال القاعدة، حيت هذا العرض ديال القاعدة وهذا الطول ديال القاعدة وهذا الارتفاع ديال المجسم. إذا الطول ديال هذا المستطيل هو العرض ديال القاعدة مضروب فاش؟ في العرض ديالو شكون هو؟ هو الارتفاع ديال الموصول H. إذا العرض هنا هو 4 والارتفاع هو 2. إذا هي 8. إذا نجيو نكتبو هنا 8. بعد منها نمشيو مساحة الوجه الأزرق سمينا S3. الوجه الأزرق هو هذا هو على شكل مستطيل. إذا الطول هو الطول
ولكن العرض ديالو هو الارتفاع ديال المجسم. إذا اش طول 5 والارتفاع 2 و5 في 2 10. إذا مساحة الوجه الأزرق 10. مزيان. نمشيو للمساحة الجانبية. كاين جوج طرق باش نحسبوها. كاين الطريقة الأولى هي المساحة الجانبية سمينا SL، هي محيط القاعدة في الارتفاع. ولا نحسبو بطريقة أخرى، هذه كلشي تعرف يديرها. محيط القاعدة هي الوجه الأخضر، نديرو الطول زائد العرض في 2 ونضربوه في الارتفاع ديال المجسم ويعطينا المساحة الجانبية. ولا هادو راح حسبناهم قبل، إذا بلا ما نعاودو الحساب. إذا المساحة الجانبية شكون اللي فيهم؟ فيها الوجه الأحمر والأزرق. الأحمر سميناه شنو؟ S2، عفوا بلاتي نكتبها مزيان، S2 ونضربوه في 2. علاش؟ حيت كاين واحد هنا وكاين واحد من الجهة أخرى. زائد مساحة الوجه الأزرق شنو سمينا؟ S3، وحتى هي نضربوها في 2. كاينة هاد الطريقة. كاينة الطريقة الأخرى شنو غنديرو؟ S2 زائد S3 زائد S3 الكل في 2. خدمنا بهادي ولا خدمنا بهادي صحيح، ولا خدمنا بالأولى اللي قلنا محيط القاعدة في الارتفاع حتى هي غادي تعطينا الجواب صحيح. إذا تفضلنا نخدمو بهادي باش نربحو شوية د الوقت. هما راه كلهم يعطيونا نفس الجواب. إذا S قلنا 2 زائد S3 مساحة الوجه الأحمر زائد مساحة الوجه الأزرق في 2. S2 حين حسبناهم هي 8 زائد 10 الكل في 2. 8 زائد 10 18 في 2 تساوي 36. إذا المساحة الجانبية هي 36. شنو المساحة الكلية؟ شنو هي المساحة الكلية؟ المساحة الكلية هي المساحة الجانبية زائد مساحة القاعدة تين، يعني القاعدة في 2. والقاعدة عندنا حنا شكون هي الوجه الأخضر. وشنو سميناه الوجه الأخضر؟ سميناه S1. غادي نحدو هنا ونديرو S1. مزيان. إذا المساحة الجانبية هي عندنا 36 زائد مساحة الوجه الأخضر اللي هي 20 في 2 تساوي 36. 20 في 2 هي 40 و36 زائد 40 هي 76. إذا المساحة الكلية هي 76. علاش ما حسبتش بالطريقة ديال المحيط القاعدة في الارتفاع؟ حيت عندي هاد القياسات موجودين، هذاك اللي استغليتهم أنا في الحساب ديال التمرين. إذا نقلو صحيح ونمروا الوضع التالي عفوا المجسم الثاني. إذا نقلتو صحيح إذا غادي نمشيو للمجسم الثاني ونوضعو القياسات ديالو. إذا نظرا للمجسم الأول كيما شفنا، المجسم الثاني. المجسم الثاني القياسات اللي عطاونا في الطول 6، في الارتفاع عطاونا 2، وعطاونا مساحة الوجه الأحمر 12. الوجه الأحمر 12. إذا حنا خاصنا نوجدو ما تبقى، نوجدو العرض، نوجدو الوجه الأخضر، مساحة الوجه الأزرق، المساحة الجانبية والمساحة الكلية. مزيان. نقراو على بركة الله. إذا باش نحسبو الوجه الأخضر نشوفو هنا الوجه الأخضر هو طول في العرض. حنا عندنا الطول ولكن ما عندناش العرض. إذا عندنا خاصنا العرض. مساحة الوجه الأزرق باش نحسبوه هو الطول في الارتفاع. فهمنا الوجه الأزرق عندنا الطول في الارتفاع، والوجه الأحمر هو الطول في الارتفاع. إذا باش نحسبوه هذا ممكن نحسبوه مساحة الوجه الأزرق. إذا خاصنا نوجدو العرض. الوجه الأخضر ضروري غادي نحتاجو العرض حيت ما عندناش. الوجه الأزرق الطول في الارتفاع راه عندنا. إذا ممكن نحسبو هذا الأزرق راه بسهولة. شنو سميناه؟ S3. اش تيساوي؟ تساوي الطول في الارتفاع، عفوا في الارتفاع. الطول هو 6
والارتفاع هو 2، إذا تيساوي 12. نجيو نكتبو الوجه الأزرق 12. مزيان. غنمشيو دابا للوجه الأخضر. إذا باش نحسبو الوجه الأخضر خاصنا ضروري نحصلو على العرض. نمشيو للنتيجة اللي عطاونا هنايا. شنو اللي عطاونا بأن الوجه الأحمر هو اس2 ممكن نستخرجو من هنا ممكن نستخرجو من هنا بحال بحال. اس2 اش تساوي؟ الوجه الأحمر هو هذا، اش تيساوي؟ تيساوي لنا الطول في الارتفاع، عفوا الطول في العرض في الارتفاع، العرض ديال القاعدة في الارتفاع ديال المجسم، العرض ديال القاعدة في ارتفاع المجسم. اس2 شحال تتساوي؟ تتساوي 12. العرض هو اللي تنبحثو عليه، هو اللي تنقلبو عليه، والارتفاع اللي عندنا هو 2. إذا كيما قلنا إلا عندنا هنا الضرب ندوزو للجهة الأخرى اش غادي يولي قسمة. إذا غادي تولي عندنا 12 قسمة 2. وإلا قسمنا 12 على 12 تعطينا العرض. 12 قسمة 2 هي 6. إذا العرض يساوي 6. اش تنلاحظو هنا؟ أن الطول والعرض متساويين، يعني هذا مع هذا متساويين، يعني هنا راه خاص يكون مربع في هذه الحالة هذه. حنا ما غاديش نديروها. مزيان. نمشيو دابا إذا نقولو صحيح طريقة سهلة تنعوضو هذه معروفات، هذه تنعوضو بالقيمة ديالها، هذه بالقيمة ديالها، ومن بعد الضرب ندوزو لجهة أخرى يولي قسمة. فهمنا؟ ونحسبو العمل اللي عطينا العرض. نمشيو دابا نحسبو الوجه الأخضر S1. S1 هو الوجه الأخضر، هو هذا. شنو فيه؟ هو الطول ديال القاعدة في العرض ديال القاعدة، يعني الطول في العرض. الطول 6 والعرض 6. إذا 6 في 6 36. إذا الوجه الأخضر يساوي 36. المساحة الجانبية راه بنفس الطريقة اللي شفنا في المثال السابق. المساحة الجانبية SL اش تساوي؟ هي من الوجه الأحمر اللي هو S2 زائد الوجه الأزرق هانتوما اللي كاينين في الجناب S3 بين قوسين في 2. نعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها من خلال التمرين. S2 تتساوي 12، S3 حتى هي تتساوي 12 بين قوسين في 2. 12 زائد 12 هي 24 في 2. بعد منها 24 في 2 هي 48. إذا المساحة الجانبية هي 48. مزيان. نقولو صحيح. نمشيو اللي بعد منها. نمشيو أسيدي المساحة الكلية بنفس الطريقة اللي حسبنا بها. المساحة الكلية اس توتال هي المساحة الجانبية زائد مساحة القاعدة في 2. ومساحة القاعدة قلنا خدينا القاعدة هي الوجه الأخضر اللي هو S1 في 2. نعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها. المساحة الجانبية 48 زائد مساحة القاعدة اللي هي 36 في 2. دائما نحسبو بين قوسين من الأولى. إذا 48 زائد 36 في 2 هي 72. 48 زائد 72 غندير 8 زائد 72 هي 80 زائد 40 هي 120. حسبوها بشوية ليكم وكتبوا النتيجة. إذا هي 120. مزيان. ناخدو التصحيح، نوقفو الفيديو ونقولو التصحيح. إذا نمشيو المجسم الثالث. المجسم الثالث نمسحو هاد النتائج، وماشي بالضرورة تكملوا الفيديو من الأول. إلا جاكم طويل ممكن توقفوه وتعاودوا ترجعوا ليه مرة أخرى وخدموه وعاودوه وغادي تستافدوا أكثر فيه تقريبا جميع الوضعيات بالنسبة للمتوازي المستطيلات باش تستافدوا منه أكثر. إذا عطاونا الارتفاع تساوي 3، عطاونا مساحة الوجه الأحمر 18، ومساحة الوجه الأزرق هي 27،
وحنا خاصنا نوجدو الطول والعرض ومساحة الوجه الأخضر، وإلا وجدنا الأخضر ممكن نحسبو هادو بنفس الطريقة. مزيان. إذا باش نحسبو حنا الوجه الأخضر، الوجه الأخضر هو الطول في العرض، يعني ديال القاعدة. الطول والعرض ما عنديش، إذا باش نوجدهم غنوجدهم من خلال هاد المعطيات اللي عطاوني. نبداو بالوجه الأحمر، شنو سميناه؟ S2. الوجه الأحمر شنو هو؟ كيفاش يتحسب الوجه الأحمر؟ هو العرض ديال القاعدة فاش؟ في الارتفاع. مساحة الوجه الأحمر هي 18، نعوضوها بالقيمة ديالها. العرض هو اللي تنبحثو عليه، والارتفاع هو عطاه لينا 3. إذا قلنا هادي ندوزوها لجهة أخرى غتولي قسمة. إذا هي 18 قسمة 3 اش تساوي لينا؟ تساوي لينا العرض. و18 قسمة 3 هي 6. إذا العرض يساوي 6. مزيان. نقولو صحيح. نمشيو نبحثو على الطول. منين غادي نبحثو على الطول؟ من خلال المعطيات اللي عطاونا. يعني نمشيو للوجه الأزرق. مساحة الوجه الأزرق سميناها S3. الوجه الأزرق كيفاش تنحسبو ليه المساحة ديالو هنا؟ هي الطول ديال القاعدة في الارتفاع ديال المجسم. مزيان. مساحة الوجه الأزرق هي 27، والطول هو اللي تنبحثو عليه، والارتفاع عطاونا هو 3. وبنفس الطريقة ثانية ناخدو هادي ندوزها لجهة أخرى، غتولي عندنا 27 قسمة، إذا في 3 قسمة 3 اش تيساوي لنا؟ تيساوي لنا الطول. إذا الطول تيساوي 27 قسمة 3 هي 9. إذا الطول يساوي 9. نحلو تصحيح ونمشيو نحسبو دابا مساحة الوجه الأخضر S1. مساحة الوجه الأخضر S1 كيفاش تنحسبوها؟ هذا الوجه الأخضر هو الطول ديال القاعدة في العرض ديال القاعدة. طول العرض، واللي حنا توصلنا له هو 9 في 6. 9 في 6 54. 54. مزيان. إذا دابا نمشيو نحسبو المساحة الجانبية والمساحة الكلية. المساحة الجانبية اس نقرا. شنو هي المساحة الجانبية؟ هي الوجه الأحمر زائد الأزرق في 2، حيت هذا كاين من هنا وهذا كاين تا هو من هنا، يعني كاينين جوج مرات. S2 الأحمر هو S2 والأزرق هو S3 بين قوسين في 2. S2 شحال عندنا؟ الوجه الأحمر هي 18 و S3 هي 27 بين قوسين في 2. نحسبوها 18 زائد 7 هي 25 زائد 4 هي 5 زائد 20 هي 45 في 2. ولا ندوزو هذه الجهة أخرى تعطينا 8 زائد 27 35 زائد 10. نتوما حسبوها بالطريقة اللي مولفين. إذا 45 في 2 هي 90 تساوي 90. إذا المساحة الجانبية هي 90. نقولو تصحيح نمشيو نحسبو المساحة الكلية. إلا لاحظتو راه بنفس الطريقة تنحسبو المساحة الجانبية والكلية. مزيان. المساحة الكلية اس توتال ولا اس جلوبال هي المساحة الجانبية زائد مساحة القاعدة. القاعدة هي الوجه الأخضر خديناه اللي هو S1 في 2. المساحة الجانبية هي 9 زائد مساحة الوجه الأخضر هي 54 في 2. نحسبو 90 زائد 54 في 2 هي 108 و90 زائد 108 هي 198. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا التمرين. إذا إلى الفيديو اللاحق إن شاء الله، حيت ما غاديش يتسجل لنا كامل حيت طويل بزاف، حاولت نقسمو. إذا إلى الجزء الثاني وغادي نكملوا المجسم الرابع والمجسم الخامس. إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.